الآن حان الوقت التمس من ضيوفنا الكرام القارئين المقرئين المجودين أخانا الفاضل سماحة الشيخ المحترم القارئ كامل المصري محمد كامل المصري فليتفضل مشكورا. التمس من ضيوفنا الكرام القارئين المقرئين أخانا الفاضل محمد كامل المصري فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله لا إله إلا الله لا شريك له الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ده بعيد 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 يا جماعة بعيد خلي سيدنا شطة الحديث ولا لا بعيد. ده بتمنع الصوت.
اعطونا بس مش نكحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله جميل جميل يا شيخ. وقفت عليك يا شيخ محمد. يا يا حبيبي ان شاء الله ان شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض
شاء الله ما شاء الله بارك الله في صوتك. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله جميل يا شيخ. الله يعزك يا حبيبي ان شاء الله ان شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله ما شاء الله جميل يا شيخ. أحسنت. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك الله سبحانك ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل يا شيخ. سبحانك
سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله وما للظالمين من أنصار وما للظالمين من الله أكبر ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ما شاء الله جميل جميل يا شيخ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار
مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. نعرة التكبير، نعرة التكبير. عظمة القرآن، عظمة القرآن. الله يفتح عليك. ما شاء الله. زد فزد. بارك الله في علمك يا شيخ. ما شاء الله. الله يفتح عليك. أحسنت. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله، ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اجعلنا منهم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. ما شاء الله، ما شاء الله. جميل جميل يا شيخ. ما شاء الله. ما أحسنت. شاء الله. حلو قوي والله العظيم، زد فزد. والله العظيم حلو. ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة. الله وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا
جميل يا شيخ. الله يفتح عليك. إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. ما شاء الله. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زد. الله يريد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. ما شاء الله. جميل جميل يا شيخ. التكبير. الله أكبر. عصمة قرآن. زنداباد. عصمة قرآن. زنداباد. عصمة مصطفى. زنداباد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر
فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جميل جميل يا شيخ. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق